ايه اللي جابك يا البودة هنا؟ قد مينك يا باشا؟ لا ده لازم يطلع برا حالا حالا، انا مش عايز اشوفه هنا. استنى، انا عشان اتاكد اني مش هشوفك تاني يبقى لازم تموت. ليه كده يا باشا؟ ليه كده؟ ده احنا خدامين. انت وسخ ولازم تدخل النار، وانا اوسخ منك وهبقى قابلك هناك، بس دلوقتي